الله الرحمن الرحيم. انت حرام علي. ابو يوسي، يا ابو يوسي، ايه بقول لك ايه، ايه البنطلون بتاعك ده هو جت فيه شويه ورق، ورق ايه؟ ورق ملون كده. ارميه. يعني ما انتش عايزه؟ ارميه مش عايز. ملوش لازمه يعني؟ خلاص مش عايز. متاكد؟ الا يكون ورق مهم. لا ما معيش ورق مهم. طب الا يكون انت مثلا جايب كشري وشايل الورق بتاعه جوه. كشري ايه؟